كله كيتلون، راه عارفه تاتا، راه حنا عايشين مع تاتا، ما عايشينش مع انسان. ياسين ولا نورا؟ وانت؟ دابا غنمشيو. انا وثقت. 720 يوم. 720 يوم، وفي الاخر خلاتك ما تدخلش للمغرب. السلام عليكم الاخوان، جينا فيديو جديد. بطبيعة الحال اخوتي، هاد الايام نايضه قرباله في لاله العروسة بسبب ديك برنسيسه وراجلها. لما كنشوف كنطلعوا نهبط في فيسبوك كنلقى بان برنسيسه كتعدى على راجلها، وجينا اليوم غنرياكتيو على لاله العروسه. اي فيديو ديالها طلع لنا غادي نقولوا الراي ديالنا، وانتم خليو لي الراي ديالكم في les commentaires. وما تنساوناش الاخوان واحد like، abonner، شي commentaire زوين. جبتها لاصقه مسخوطه، عطاتها سيمة واعرة تاتا الهربه. دخلي الامور انت ديالك. حيدتي ليا الماء البارح وعطيتي ليها واشرب. خليها. انا راه عارفه بان كيتلون، راه عارفه تاتا، راه حنا عايشين مع تاتا، ما عايشينش مع انسان. علاش كتهضر؟ زعما شي واحد كيتلون ولا شي وحده اللي كتلون؟ دابا كيفاش؟ ما فهمتش. واش دابا بنت اللي كتحاول تولي مثلا دوك الحركات ديال الرجال، ولا شي واحد في العرسان عاوتاني اللي كيحاول يتلون ويولي عاوتاني بحال الدريات؟ حيت راه كثروا. واللي مشى لهذا البرنامج ديال لاله العروسة، الناس راه خصو ينتظر هادشي. هادو ما خصهمش يسميوه لاله العروسة، خصهم يسميوه لاله العريس، حيت ولاو الرجال كياكلوا العصاص. سمعوا عماد اش قال، وبرنسيسه تقلقت عليه ناري قفرها. الحمد لله. وراحة. انا بعدا كنشكر ربي على هادشي. علاش كيشكر ربي بعدا؟ فين هذيك برنسيسه؟ فين مرتها؟ السلام عليكم. شوف شوف. ناري على شوف اش دارت فيه، غتشدو في البيت غتسلخ حبو. ملي ولاو الرجال كيتسلخوا راه ما بقى ما يعجبو اخوتي. برهوش هاد الخلا شبعانه فيه عصا. سمعوا couple تارودانت. ياسين ولا نورا؟ وانت؟ دابا غنمشيو. انا وسقسيتم انا. والله الا ضرباتها اخوتي. غنمشيو. انا وسقسيتم انا. غنمشيو. انا وسقسيتم انا. راه ماشي اخوتي غير هذا الفيديو هذا اللي كاين، راه كاينين بزاف د les vidéos فاش كتعدى عليها نقلبوها. حنا طالعين دابا غادي نبداو نطيحوا عليهم. و vraiment ملي ولينا كنشوفوا الرجال كياكلوا العصا، خصوصا امام الملأ وامام التلفازه كلشي كيتفرج، راه الناس راه اخوتي ما بقى ما يعجب. انا سقسيت صافي، ما تبقاش تزيد معايا الهضرة. كيفاش؟ واش كضرب وحده مونيس؟ ناري يا صاحبي. عرفتي اخوتي انا راه ما نقدرش نصبر صراحة. وتخيلوا معايا دابا ناض هاد عماد هذا ضرب دابا مرتو، غينوضوا حقوق الانسان وحقوق المراة، كلشي غيجي ضده. دابا بالله هي اللي كضربو كلشي ساكت. حلقة مؤثرة في الاخير. دابا ماشي مشكل، حنايا ماشي داكشي اللي كاين السليك. حتى على couple couple ديالك، حتى عليهم شوية في قشاع. غنحيد عليك. شوف اخوتي، كتزوج ما بقاتش مسوقه لراجلها، كتمشي لعرسان عيالات الاخرين. الشوهه والله حتى الشوهه بالله. انا والله الا كنت كنحترمها في الاول، فاش يلاه بدات لاله العروسة فاش كانت كتحقر، وجيت من جهتها فاش قلت ديك اللعبة ديال راها ظريفة، ولكن راه خرجات واحد الشريرة راه ما يمكنش. حتى عليهم شوية في قشاع، ما يبقاش يخصو بزاف. انت دابا هذا واش مرتو هادي جاية بيناته الزعامه الخاويه، والله حتى الزعامه. اصلا هاد لاله العروسة الناس راه الشوهه، راه كاع جميع داكشي ديال لاله العروسة اللي داز الشوهه. هذاك غير يدعودي. دابا شو ماشي كيداير؟ مشكل. شوف راجلها ما عجبوش المنظر، الناس ما عجبوش المشهد داكشي اللي كيشوف. و vraiment راها الصاد ديما ملي ما كتكونش عاطي قيمة لراسك كراجل راه هادشي اللي كيطرا. تخيلوا معايا اخوتي تلقى دابا شي بنت الناس وانت حتى انت تكون ولد الناس، ويكون الاحترام بيناتكم وشي كيحترم شي، بطبيعة الحال غتكون واحد العلاقة اللي زوينة. اقسم بالله اخوتي الا كتكون احسن علاقة. هذا النظر ديالي، الا عندكم شي وجهه نظر خلوها لي تحت في les commentaires. حنايا ماشي داكشي اللي كاين السليك. حتى على couple. ضرباتو قدام كلشي وهز راسو وخرج ما قال حتى كلمة. بالعكس ديالك انا عارف بلي غنمشي، ولكن عادي. صافي صافي يا عماد صافي. يا صاحبي يلا نهضر معاه. حط راسك دابا بلاصة هاد عماد هذا، واش تقدر تصبر ولا ما غتقدرش تصبر؟ انا والله اخوتي ما نقدر نصبر صراحة. عماد ما تهضريها، تخليها دير اللي بغات، هي اللي غتخرج على راسها. خصك كان ادي كان ادي. الله يا الحاجة اش غتفرقع دارها، هي كاع ما مسوقه ليه. الزواج ديال الصغر هو هذا. كاينين الناس اللي مزوجين صغار وكتلقاهم الاحترام بيناتهم، عطا الله الدراري صراحة بينات تسمى. اديش من اديش ما تصليش انا مع راجلي. وياسين وياسين. دابا حيت ما تقيسيش، ما تقيسينيش انا. ماشي شغلك في راجلي. وانا ما هضرتش مع راجلك، انا هضر معايا سمعت له. انا الري وانا شوار. شغلك انا. المهم. قالت لها انا الريانه الشوار. الا عقلتو ديك الوقيته كما كانت دار الدنيا واحساس هاد الناس فاش مشاو يتزوجوا، انا الري انا الشوار، انا اللي خصني نتحكم في الدار وتعطيني 10 المليون عاد. تخيل تقول لك شي وحده يا الصا، راه كاينين شي وحدين كيدوزو عند الفقيه شي مرة حتى هو غنطلعوا عليه في شي réaction كيقولوا ليه كنطلبوا 10 المليون في الصداق. ايوا تخيل معايا 10 المليون في الصداق و10 المليون في الطلاق، ويلي ويلي ويلي، projet يا صاحبي، projet مفرقع في احسن بلاصة. هضر معايا هو سمعت له. ماشي شغلي. شغلك هذاك، شكون ماشي راجل شكون شغلي. شوار بيناتكم. انا الري وانا شوار. انا قلت اختي بنتي واحد السمساع كان كلشي محترمك في الاول، ويلي ويلي ويلي. ها واحد الفيديو اخوتي هنا نشوفوا كيفاش كيهضروا على عماد. هو كيحترمها. بزاف كاع. هو كيحترمها وبزاف، وفاش كيغلط كيطلب السماحة وقدامنا، حتى هي خاصها تطلب منه السماحة وقدامنا، لحقاش وراه ديك السماحة هي اللي خرجت عليه، هي اللي خلاته غتغلبو. يعني ملي كتكون ديما ظريف واصلا هو كاع بحال كيبان لي شوية ضعيف، صافي لقى داكشي اللي بغات، ملي كيحترمها بزاف ولات كتعطيه العصا. كانتو قدامنا. دابا انا كان دابا خليني غير نهضر صاحبي. ها هو دا كاع ما كيهضر هو، ها هو خايف وساكت ولا ما نعرف دابا شنو طاري ليه. بحال دابا هاد النوع هذا هو اللي كيولي مقموع، علاش الله اعلم. كيكون خوف. انا شي قلت ماشي احترام. هي هانتو قدامنا خاصها تطلب منه السماحة قدامنا. راه غتطلب. نقطة. طلبوا. راه من المستحيل تطلب منه السماحة، علاش؟ وهي بعدا الناس déjà كتقول لك انا الريانه الشوار وبغيتي تطلب منه السماحة، راه ما يمكنش واخا تكون غلطه. اصلا الانثى هي هذيك، بعض الانثى ماشي كلشي عاوتاني تقولوا لي كتشارك كلشي. انا من بعد شنو تعالج داك الشيء؟ دابا كما قلت لي انا داك الشيء اللي كان بيناتهم يعني تقدروا يتضاربوا من بعد ساعة يتصالحوا، ولكن قدامنا حنا راه كيبقى فيك الحال. انا راه قلبي راه كيتشد. راه ماشي غير قدامك اخي، راه قدام وقدام بزاف ديال المشاهد، حيت هادشي راه كيدوز في التلفازه وكيدوز في يوتيوب ودابا راه كلشي الا رديتو البال كلشي ولا في السوشيال ميديا، دغيا اي حاجة طلع. والله اش كيتشرق على من جيتك كما قال لك الاخ وليد، كون كنتي شي واحد اللي ما يستاهلهاش والله ما ندي وافق، ضاربوا ولا تقاتلوا ولا ولكن قدامنا حنا. اجي بعدا فوقاش ولا داك خونا المحقد جا من جهته، ولا كانوا عارفينها هي اللي شيطانه، فهمتوني؟ داكشي باش كانوا كيحقروا عليها. واحد الشخص اللي بريء وقلبك ابيض وديما كتضحك وديما هادي راه كيبقى فيك الحال بالزمن. انا تعصبت اصاحبي، والله انا تعصبت، كنهضرش انا ماشي اللي كندخل في هادشي، ولكن هاد الدري هذا بزاف، الدري ظريف بزاف، ماشي والله ما دابا داكشي اللي تنافقوا، وقع قدامنا، هادشي علاش وصلنا لهاد المرحلة. كون كان وقع بيناتكم في ال chambre ولا داكشي ما بينا. عاش من chambre، اقسم بالله اخوتي هادشي دايرينو على قبل المشاهدات، فهمتوني علاش؟ حيت عارفين هادشي كيتصور وخصها ديك برينسيسه بعدا، حيت déjà قالت لك مشهورة وخصها تبقى tendance، داكشي باش ولات كدير هادشي. المهم دابا سفيان صافي سد هاد ال sujet هذا صافي، سمح لنا. دابا اللي عطاش لا عطاه، ما كايناش سمح لينا وداكشي. حنا انا قلت لك النهار عادي الاول ساعة ولا اش بكي اصاحبي، تبكيني انا معاك. ما خصوش يبكي، خصو يكون راجل ينوض نيت صافي كديري ليا شي حاجة حتى انا نرد لك الصر. دابا المشكل في وسط التلفازه ينوض يضربها مشكلة، ما عرفتش والله ما عرفت اخوتي. المهم انا غير كنرياكتي، هذا الراي ديالي، وكنقولوا لا للعنف ضد المراة، ولكن الراجل يعطي قيمة لراسو غتعطيها ليه المراة، وحتى المراة تعطي قيمة لراسها يعطيها لها الراجل. وحنا ولينا كنشوفوا دابا اخوتي كيكون وحده كتبغي واحد ولا واحد كيبغي وحده على قبل المصلحة، وهذا الشيء ما خدامش. والله الا كيبكي على نيته حق الله. صافي سفيان علينا اخويا، بغيناك توصل لهاد ال niveau هذا بزاف اصاحبي. عماد صافي صافي الله يسامحك. ما طلبش منه السماحة، صافي ما طلبش منه السماحة. والله لا طلبات منه السماحة حتى تسالي الله العروسة. اخويا الصغير اللي ما عنديش انا كاع صافي عافاك كاع صاحبي، من الصباح حنا صابرين اصاحبي، وفي الاخر بكيتيني والله حتى من الصباح وانا صابر. خلاص دابا والله الا مشكل هادشي، والله تلعفو. عرفتي دابا هادشي، عرفتوا هادشي دابا كيلعبوا لنا على العاطفة، اقسم بالله مع حنا المغاربة كتلعب علينا العاطفة بزاف. نشوفوا كيبكي واه وقف في جنب هذا، نشوفوا الاخرى كتبكي تجي من جهة هادي، ومشكل والله حتى مشكل. ولينا هادشي اللي بغاو المغاربة، خليهم كيتفرجوا بزاف. راه حشومه كاع هادشي، والله حتى حشومه بالله. اجي تنفس شوية، اجي تنفس شوية برا، جمع. دابا عرفتوا شنو كنتفكر اخوتي؟ كيجي واحد كيقول لك لا كطلع لنا التفاهة، حتى انت كون ما كنتيش تافه كاع ما يطلع لك الفيديو ديالنا كطلع لك التفاهة. قبح الله وسعيك. Commenter. ارا لي l'appareil ديالو، ارا. صافي. ها الوحشه، ها اللي كيبغيو كيسيدوا الكاميرا كسرت لك الظهر. اقسم بالله ياك الا طلع عليا واحد ال post والله الا مكتوبة هنايا، ها فوقاش وصل السبت نتفرجوا في ال prime. على قبلاش؟ على قبل اللباس المحترم. عافاك اخويا، والله من الصباح وانا صابر، اقسم لك بالله. بالك خرج علي، خرج عليا يا صاحبي، طلع لي هادشي في راسي انايا وحق الرب. برينسيسا عزيز عليها تعدى على راجلها. حقيقة couple طنجه عماد باقي صغير مسكناه عندها. خلاصة couple طنجة، الدري باقي صغيور عايش عندها، تتصرف عليه، مسكناه عندها، voilà يعني كي واش توم باللي هي كتصرف عليه ولا ما شتومش ولا غير كتهضروا؟ profiter حتى هو فيها، غيكون عنده اختيار ما غاديش يجلس معاها. هي انسانه ساديه، عزيز عليها تعدى على راجلها، عزيز عليها تعايرو، عزيز عليها تضربو، عزيز عليها تنقص منه. هادشي اللي بان في واش غنقول لك اختي، الله يهدي ما خلق. هادشي دايرينو غير على قبل ال buzz، وراه vraiment راه مبوزي يا صاحبي. وانت غير كتدخل فيسبوك كتدخل انستغرام كتلقاهم كيهضر عليهم بنادم اصلا. التلفازه كاميرات، يعني علم الله في ال privé شنو تيطرا. عارفه انه ما عندوش حل، و surtout فاش كتكون انسانه ساديه وعارفه الباق. اش من اختي privé كتقولوا ال privé زعما راه والله الا فاهمين في ال privé. انا هادشي راه باين. الا شي وحدين كيتزوجوا كيطلقوا فاش كيتشهروا بحال مستر كبيده. واحد خونا عاوتاني اللي خرج هاد الايامات ولا كيضرب راسو بالمينوره، هذاك النيس كيتعدى على راسو على قبل دريه. ما تحبوش هاد الدراري، ما تحبوش، اقسم بالله تتندموا. غيقولوا لي كتحرش الناس باش ما يحبوش عاوتاني. التونيغ ديالها ما عندوش حل، تتمادى داك المرض النفسي ديال انها تضرب راجلها وهذا وهذا وهذا. ما تحبوش هاد الدراري اقسم بالله حتى غتندموا، وما تحبوش هاد الدريات اقسم بالله حتى غتندموا. هادشي اللي كاين قليل فين كتلقى الحب بين جوج مفاهمين وكتلقى بيناتهم الحب مزيان، قليل في هاد الوقت دابا غير على قبل المصالح، وحنايا ضد هادشي. عمر الطليقه ديالو اش قال لها عاوتاني؟ هي ما كتجبدوش وهو كيبقى غير يجبد فيها يا صاحبي، ما بغا يحشم. ايوا زموا شوية داك الفم. مرحبا خويا، سكوتش ندير الحب انايا. كون كنت ما نسواش ما تبقاش معايا نهار واحد، ما غترقدش، توش معايا عامين. كيفاش اخويا ما تسواش؟ اخويا راه ما سويتوش، راه خرجتو للسوشيال ميديا درتو الشوها، وهي بعدا راه مشات عايشه حياتها، وما انت صاحبي اللي خرجتي لها كاع طلوع عرض نهضروا. عامين 720 يوم. 720 يوم وفي الاخر خلاتك ما تدخلش للمغرب. داك النفس ديال النخوه ديال هنا وما كترضاش ختنا، ما كانش غدوز معايا 2 ans، كنت غضرب. راه عايشه حياتها، عندها طوموبيلتها، عندها بزاف د الحوايج، وانت خرجاتك من داركم دات الحوايج وخلاتك على الدص. سيمانه وشي تقود في حالها تقول هذا مريض. صافي عمر، عمر الله يهديك، راه كيتفرجوا فينا ناس زوينين. وكيفاش تريح عامين عامين عامين؟ الا وراه فهمتي ديك الامور كانوا مزيانين، ماشي ما كانوش ماشي كانوا خايبين. سير عمر كتخص الهضرة بزاف، سير حتى ندير لك شي حلقة بوحدك باش بدا نمونتي بدا تسمع ديك طيط طيط داكشي ديال تخسر الهضرة، هذا ما نافعنيش دابا. علاش ما تدخلوش؟ ماشي اول مرة ديما الصداع. دخلت المرة الاولى في الخفاء ورجعت انا اللي ما مزياناش حيت اش هذا اخوتي شي عروسه؟ دخلت بيناتهم، فلهذا قبيلة واخا شفت داكشي ما دخلتش، ولكن بقى فيا الحال على داكشي. من البريمات اللي فاتوا راه كنسمعوا شي حوايج، كنشوفوا شي حوايج. ايه والله يجعلني نتيقكم، انا كاع ما غنتيق حتى حاجة دابا. يعني كلشي بنادم كيديروا على قبل ال buzz وعلى قبل الشهرة، حيت عرفتي الفلوس اللي كتدخل. surtout انا شفت داكشي شي جوج مرات ولا ثلاثة، وعاد اللي كنسمع بزاف ديال المرات. واصلا عماد انا بالنسبة انا شخصيا يعني بقى فيه الحال بزاف. هو واحد قال لك هادشي زعما حيت ما كتشوفوهش، هادشي ما كيبانش في التلفازه، نتخاطروا ما واقع هادشي بالله، غير شي buzz عاوتاني اللي بغاو يطلعوا باش يبقاو في الواجهة، وراه حاليا شادين الواجهة. الولد درويش ودري دري زوين بزاف، وعرفنا قلبه كيفاش مدير. الا لاحظت اخوتي واحد ال plan، دوك اليهود اللي جاو كيصليو في باب مراكش ولا باب دكاله في مراكش ولا ما نعرف، مع اني تبوزاو شوية تنساو رجعوا لله العروسة. باش عرفوا التفاهة خرجوا على المغاربة وحق الله، ما بغاتش تعترف بالغلط ديالها. نقولها لك عافاك انا ما تبقيش تهضري معايا، ديريني بحال ما كايناش، انا ما بيني وبينك حتى مشكل، كنحترمك كذا كتحترميني، بقى بيناتنا احترام متبادل، ولكن ديريني بحال ما كايناش، بحال شي كرسي كدوزي من حداه point final. اش كي كدير؟ شوف كتلعب لهم على الاعصاب ديالهم مثل الحرام، عارف اش كدير. راه الا زيدو تشوف هاد الطريقة اللي خصك بدا دير شي مرات، ملي تشوف دابا مثلا شي واحد تعصب عليك ولا شي لعبه، بدا تجاوبو غا بالفن، عرفتي كياكلوا لداخل صاحبي، ما كرهش يشدك يشنقك. وهادشي راه كتعيشو في الحياة الواقعية ديالك، ما تعاودش تعاند مع شي واحد كيتعصب، صافي بدا تلعب ليه غير الاعصاب ديالو غير بشوية وخليه يهبل لداخل وانت بدا تضحك. كنت غيبقى بقى فينا الحال. امينه امينه. اختي بقى فيك الحال ياك؟ انا ما بقاش فيا الحال. ماشي اسم، ماشي اسم، راه حتى هنايا. اقسم بالله بغى يهرب لي، ديما كيبقى ساكت. الا رديتو البال في اي حاجة كتهضر هادي وهو كيبقى ساكت. خاصك في الحياة ما تكونش ضعيف الشخصية صراحه، باش يولي كلشي يبدا يحترمك، كيبدا يعطيك قيمه. خليني نهضر. سمعتو وضربتو. دابا خليني نهضر، هادشي كتفتخري به؟ كتفتخري بهادشي ولا شنو؟ قدامنا. ومفتخره عاد راه باينه. علاش صافي غالبه راجل، علاش غدير لها؟ راه ماشي غتفتخر بحال كتبين دابا الرجولة ديالها عليه هو. المهم اخوتي باش تعرفوا هادشي راه داروه غير على قبل المشاهدات وال vues ويبقاو tendance. اذا ما نعاودوش نتيقوا هادشي اللي كنشوفوا في السوشيال ميديا، في التلفازه، في بزاف ديال الحوايج، حيت العاطفة ديالنا هي اللي كتطلع بحال هاد النوع هذا. المهم الى عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد like، abonner، شي commentaire زوين. تشوفوا فيديو الجاي، تهلاو.